Bonjour, مرحبا بكم في هاد لا فيديو. دونك في هاد لا فيديو غنشوفو التروازيام بارتي ديال الكور ديال لي نومبر كومبلكس. الوغ انا في هاد لي بارتي كنحاول ندير فيهم لي زيكزارسيس دابليكاسيون دونك باش يكون دونك بون باش اللي سالي الكور القراسو شاد الكور مزيان. دونك هاد لي بارتي هادو كنتريتي فيهم حتى لي زيكزامبل او لي زابليكاسيون. الوغ troisième partie on va voir la forme trigonométrique. La forme trigonométrique. Alors la forme trigonométrique ديال واحد العدد. حنا قلنا قبل ديجا قلنا بان الا كان z كيتكتب على شكل a plus ib avec a ou b des réels, donc le nombre z ou cette écriture كتسمى forme algébrique. Forme algébrique, cela nous indique qu'il y a d'autres formes. واحد la forme تتسمى forme trigonométrique, une autre forme qui est appelée forme exponentielle. Alors هاد لا فورم تريغونوميتريك نشوفو كيفاش كنديرو نلقاوها. شنو هي لا فورم تريغونوميتريك؟ دونك هاد لا فورم تريغونوميتريك شنو هي؟ هو هاد العدد نحاولو نعملو بالموديل. دونك اون دوا فاكتوريزي بار لو موديل ديال زد، و ملي كنعملو الموديل كنقسمو. دونك كيبقى لنا ا الا عملتي خاصك تقسم ساشون كو الموديل ديفيرون دو زيرو باش يمكننا نقسمو. كان زيرو لا فورم تريغونوميتريك ديالو حنا غنتكلمو عليها من بعد. Alors, on a plus IB, donc on a plus I fois B, plus I fois B sur le module de Z. عملنا بالموديل ديال Z. الموديل ديال Z حنا نذكرو به شنو هو هذا الموديل ديال Z هو غاسين A au carré plus B au carré. هذا لو نومبر هذا لو ريال تيتسمى لو موديل دو Z. Donc on calcule d'abord le module ديال Z. عملنا به هذا الموديل ديال Z. هنا شنو غيبقى لينا؟ هادي غنقلبو على واحد لونغل تيتا باش نكتبو هاد ا سيور الموديل دو زد هو واحد الكوس ديال واحد تيتا بلس اي سينوس دو واحد تيتا نفس تيتا. لاحظوا هنا تيتا هنا كيكون الموديل ديال زد. هاد ليكريتور هادي تتسمى فورم تريغونوميتريك. هاد لا فورم تريغونوميتريك. الوغ هاد لا فورم تريغونوميتريك ممكن نرمزو ليها ايضا باختصار، ولكن هاد الكتابه هادي ما تبقاش نفس لا فورم، حنا بارفوا مسموح بها. دونك هادي تنكتبو الموديل ديال زد هنا وتنكتبو هنا تيتا. هاد الكتابه هادي تتسمى فورم بولار. دونك هي اون سامبليفيكاسيون ديال فورم تريغونوميتريك. هادي تسمى فورم بولار. ما بقيناش تنخدمو حنا في البروغرام حاليا بهاد ليكريتور بزاف ديال لا فورم بولار. الوغ هنا كيكون الموديل، هنا كيكون تيتا. هاد تيتا تتسمى واحد السميه تتسمى ارغيمون. الوغ تتسمى ارغيمون دو زد ديال زد. نوطي بهاد الطريقه هادي تيتا هي لارغيمون ديال زد. هنا غادي نقول واحد المساله اخرى، حيت تيتا ان اونغل. الوغ ان اونغل دائما كنديرو هاد لا غولاسيون ديال لا كونغريونس، ما كنديروش ايكال، كنديرو 3 ديال الشيطات هنا وتنكتبو موديلو دو بي. دونك هادي بوغ نبا لي تري لوان. فاش تكون عندنا كونغريونس تيكون عندنا موديلو دو بي، ça veut dire في لي زونغل، حيت عارفين في لي زونغل الا زدتي 2 بي نقصتي 2 بي زدتي 4 بي نقصتي 4 بي لي ميزور ديال لي زونغل كيبقى عندهم نفس الكوس والسينوس، يعني ما كيتاثروش، يعني كتبقى اون ميزور دان ميم اونغل. يعني داك مثلا عندك بي سور 3 مثلا تيتا تساوي مثلا بي سور 3 موديلو دو بي. هذا اي مثال. الا زدتي 2 بي كتبقى صحيح تيتا اي كونغري بي سور 3 بلس بي دو بي، ولا نزيد 4 بي موديلو دو بي. داكشي كيكتبوا هنا كتابه موديلو دو بي، وهذه نورمالمون كتغومبلاسي الكتابه الاصليه اللي هي تيتا ايكال بي سور 3 بلس دو كا بي. يعني بلس ولا موان لان كا بارتونون ا زد بلس دو كا بي. حنا هادشي هذا محتاجناش بزاف، ماشي مشكل. دونك هنا كتبقى ميم ميزور، كتبقى زعما ميزور ديال ميم لونغل، حيت chaque angle admet ou là a une infinité des mesures. ما علينا، قلنا هاد التيتا تيتسمى لارغيمون، هذا مصطلح جديد، وهذا تيتسمى لو موديل ديال زد. تري بيان، هذا تيتسمى لارغيمون وهذا تيتسمى لو موديل ديال زد. On va voir quelques exemples. نبداو لو بروميي اكزامبل. لو بروميي اكزامبل مثلا الا خدينا زد هو هذا،
إلا خدينا مثلا 1 plus racine 3i. Alors كيفاش غنديرو؟ هذا هو Z1. ناخدو l'exemple 1. Donc إلا بغينا la forme trigonométrique, on a dit qu'on va commencer par calculer le module de Z1. Donc هنا الموديل ديال Z1 شنو هو؟ كنديرو racine 1 au carré plus racine de 3 au carré. Alors on calcule ça. Donc, on nous donne racine de 4 qui est égale 2. Donc, le module de Z1 égale à 2. Alors, on a trouvé le module de Z1. Qu'est-ce que nous allons dire من بعد؟ Donc, كنرجعوا لهاد Z1. Z1 égale كنفاكتوريزيو ب 2. نعملو ب 2. إلا عملتي ب 2 تنعرفو في الرياضيات إلا عملتي خصك تقسم. Donc, 1 sur 2 racine de 3 sur 2 و I. هنا عطينا 2 وهنا cos. كنقلبوا على هادي لونغل. الكوس وهذا كيكون سينوس دائما. الكوس هو الاول السينوس هو الثاني. هاد لا فورم تتسمى لا فورم تريغونوميتريك. فهمتي شي حاجه ولا زربت ولا كذا رجع لا فيديو. انا كنحاول نزرب باش ما يجيش الفيديو ممل. وانت الا ما فهمتي شي حاجه عاود لا فيديو شحال من مره شحال ما بغيتي المره باش تفهم تتفهم. دونك هنا 1 دومي هنا بليس راسين دو 3 سور 2 فوا اي. الوغ هذا كنقلبوا على واحد الكوز ديال واحد لونغل وهذه السينوس واحد لونغل. عندنا دو ميثود سواء تنستعملوا كالكولاتريس. انا نوريكم من بعد ما عنديش كالكولاتريس دابا صراحه. نوريكم الطريقه كيفاش نديروا الكالكولاتريس من بعد. دونك كنديروا كوس موان 1 كنرجعوا الكالكولاتريس الرديان ونديروا كوس موان 1 دومي. بغيتي تفهمني دابا غنلقى ديك لونغل اللي غنكتب هنا. الا درتي هاد الخدمه هادي غتلقى هاد لونغل غتلقاها هي بي سور 3. الا درتي ديك الخدمه غتلقى لونغل هي بي سور 3. هنا بلا ما دير حتى لهادي غادي غتكون ديريكتومون غتكون هي السينوس ديال ميم اونغل بي سور 3 اي. نفس لونغل اللي خصها تكون هنا هي اللي خصها تكون هنا. دونك غتكون هنا بي سور 3 حتى هنا تكون بي سور 3. سينوس ديال بي سور 3 هنا 2. الوغ هذه هي ايت اون فورم تريغونوميتريك. هذه ايت اون فورم تريغونوميتريك ديال تريغونوميتريك دو زد 1. احنا لقينا لا فورم تريغونوميتريك دو زد 1. شوفوا لي زيتاب شنو هما. Maintenant on va voir quelques d'autres exemples. Autre exemple. Deuxième exemple, Z2 par exemple il y a dit 5 moins 5i. 5 moins 5i. أول حاجة قلنا كنديرو الموديول ديال Z2. شحال الموديول ديال Z2؟ racine 5 au carré, la partie réelle au carré, plus la partie imaginaire au carré. On ne prend pas 5. Alors هادي غتعطيني 50. Racine 50, donc il y a 5 racines de 2. 50, il y a 25 fois 2. 25, racine de 25, 5. Donc, je vais dire من بعد. Donc, quand factoriser le module, شنو هو le module؟ هو 5 racine de 2. quand factoriser به إلا عملنا شنو كنديرو؟ كنقسمو. كنشدو هاد العدد Z2 وكنعملو بهاد لو موديول. إلا عملنا كنقسمو كنقسمو هاك العدد اللي عملنا به. عملنا بهذا غنقسمو عليه هو نفسه. موان 5 عملنا بهذا غنقسمو هو نفسه. 5 racine de 2. I. Donc, هنا عطينا 5 racine de 2. هنا on a une simplification 5 par 5. هنا غادي 1 sur racine de 2. بغينا نحيدو الراسين من المقام نضربو في راسين لتحت وراسين للفوق. عطيني راسين دو 2 sur 2. هنا نفس الشيء راسين دو 2 sur 2. الأحسن نحيدو راسين من المقام. راه حنا عارفين هادشي علاش. دابا نشوفو لي فالور شنو هما الكوس اللي كيعطيني راسين دو 2 sur 2. شنو هو السينوس اللي كيعطيني راسين دو 2 sur 2. قبل ما نكمل هادي غنقول واحد الطابلو اللي كنا شفناه في هادي لان في الامتحان ماشي مشكل دير كالكولاتريس ولكن من الاحسن تكون عارف هاد الطابلو اللي يكون كل داكشي. دونك هنا غندير انا فيه السينوس كنبدا بالسينوس تيتا. هنا كوس تيتا. هنا تيتا 5 فالور كاينين ايزويال كاينين 0 كاينه بي سور 6 من الصغير هما غاديين كاين 5 فالور ايزويال اللي خدمتي بهم بزاف غتحفظهم. بوزيتيف خذ هادو لي ميزور برينسيبال بوزيتيف. دونك هنا بي سور 4 وهنا بي سور 3 وهنا بي سور 2. الوغ كاينين 5 1 2 3 4 5. هنا كدير 0 1 2 3 4. دونك هاد الطابلو من الاحسن تكون عارف الطريقه ديالو كيفاش كيدار يتصايب باش انت الامتحان الا نسيتي على شي فالور دير تصايبو. وكدير لهم الغاسين كامل غاسين 0 غاسين 1 غاسين 2 غاسين 3 غاسين 4. ومن بعد كتقسم على 2 كلشي كتقسم على 2. هذا كيعطيك هو 1 وهذه الاولى كتعطيك هو 0. هذه كتعطيك 1 دومي. هاد لي فالور اللي درتيهم بالنسبه للسينوس حيت خصك تسبق السينوس هو الاول هما نفسهم كتعكسهم بالنسبه للكوس. كتاخذ 1 هنا غاسين 3 سور 2 هنا غاسين 2 سور 2 هنا 1 دومي وهنا 0. بمعنى هذا بمعنى كوس ديال بي سور 2 هو 0. بمعنى اخر سينوس ديال بي سور 2 هو 1. بمعنى اخر كوس ديال بي سور 4 هي غاسين 2 سور 2. سينوس ديال بي سور 4 هي غاسين 2 سور 2. Revenons maintenant notre cas. On a 5 racine de 2, هذا هو لو موديول.
هنا شنو هو الكوس اللي كيعطيك راسين دو 2 سور 2 كتجي الكوس تشوف راسين دو 2 سور 2 شنو هي لونغل دونك هي بي سور 4 الوغ هادي يعطيك كوس بي سور 4 هادي بلا ما نفكر بلا ما نقلب دي اوتوماتيكمون غنلقى بي سور 4 اي ولكن هادي واش فورم تريغونوميتريك لا علاش ماشي فورم تريغونوميتريك حيت هنا كاينه موان في لا فورم تريغونوميتريك on a déjà dit qu'on doit avoir le signe plus هنا شوف معايا لا فورم تريغونوميتريك شنو قلنا خص يكون عندك كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا ما خصش يكون موان هنا ما خصش يكون موان هنا خاص يكون لو ميم انغل خاص يكون الموديل بوزيتيف دونك هادي ليكريتور او لا فورم تريغونوميتريك الوغ دابا زد 2 كيفاش ندير نحيد موان هنا خص تكون عارف واحد الفكره بغيتي تحيد موان وكانت عندك في الوسط حنا نشوفوا الموان الا كانت في الوسط الا كان في الاول الا كان فيهم بجوج كيفاش تقدر تتعامل معاهم دونك هادشي اللي محتاج هاد الطابلو محتاج هاد الموان كيفاش تقدر تتعامل معاه الوغ الا كان الموان في الوسط كندخل الموان داخل لونغل كتولي هادي بلس سينوس نفس الشيء موان بي سور 4 ها حنا وهنا اي ها حنا عرفنا شنو هي لا فورم تريغونوميتريك هادي اي فورم تريغونوميتريك ديال Z2 maintenant le troisième exemple Z3 par exemple خديناها هي هادي Z3 خديناها مثلا هي racine 3 moins racine de 3 plus i moins racine de 3 plus i alors شنو غادي نديرو هنا نفس الشيء donc on va calculer le module de Z3 شنو هو الموديل ديال Z3 racine moins racine de 3 au carré plus 1 au carré عطينا racine de 4 اللي هي 2 من بعد دونك alors ملي كنلقاو الموديل كنرجعو نعملو بالموديل الموديل هو 2 دونك إلا عملنا بالموديل on doit diviser sur le module وهنا 1 demi fois i continue le travail donc Z3 est égal واخا نكمل هنا alors Z3 égale donc Z3 égale donc 2 facteurs هنا كوس نخلي هاد الموان وهنا نقلب في داك الطابلو هذاك نفسه اللي درت دونك شوفي معايا هنا الا قلبت في هاد الطابلو نفسه اللي درت شكون اللي كيعطيني راسين 3 سور 2 خلي الموان نسى الموان دابا انت الاشارات عارف الطريقه ديالهم بوحديتها كيفاش دير تحيدهم شوف غير كيفاش كنلقاو راسين 3 سور 2 راسين 3 سور 2 ها هي بالنسبه للكوس حيت الاول كيكون كوس الثاني كيكون سينوس راسين 3 سور 2 ها هي حتى ملي تستعمل الكالكولاتريس ما تاخذش موان خذ غير الكوس موان غير راسين 3 سور 2 باش ما تغلطش راسين 3 سور 2 هي هادي دونك لونغل هي بي سور 6 الوغ كوس موان دونك هنا موان كوس بي سور 6 بلس اي سينوس بي سور 6 فوالا دونك 2 ولكن واش هادي تي فورم تريغونوميتريك نو علاش لان موان كاينه هنا خاص تكون بلس وما خصهاش تكون موان كاع لبرا خاص موان داخل القطعه ماشي مشكل الوغ موان كيفاش كنديرو ندخلو نحيدوها من بالنسبه للكوس ملي كتكون هنا موان بلس كيفاش كنديرو كوس كنديرو بي موان بي سور 6 تو سامبلومون حيت هادي هي هادي و بلس اي سينوس ديال بي موان بي سور 6 حيت هنا سينوس بي موان بي سور 6 هي سينوس دو بي دونك ايغال 2 هادي غتعطيك كوس ديال اش ديال 5 بي سور 6 بلس اي سينوس ديال 5 بي سور 6 une question هنا دونك هادي ايتي فورم تريغونوميتريك هنا لو ميم angle 5 بي سور 6 هنا 5 بي سور 6 هنا 2 لو موديل هو 2 شنو تيتسمى 5 بي سور 6 تيتسمى لارغيمون يعني هنا جو بو اكريغ ارغيمون ديال زد 3 ايغال وتنكتبو قلنا 3 شريطات في الارغيمون دائما égale 5p sur 6 module 2p. Bien sûr, on peut ajouter 2p ou bien soustraire moins 2p, 2p ou là, 4p ou là. مزيان. Le dernier exemple هو فاش تكون moins في الأطراف بجوج. Z4 alors إلا كانت عندنا Z4 هو هذا. Z4 هو moins 1 moins i. هذا exemple. Donc شنو غادي ندير هنا؟ On a alors الموديل ديال Z4 égale racine moins 1 au carré plus moins 1 au carré qui nous donne racine de 2 qui... Très bien. Donc, on factorise par z, module ديال z. module ديال z هو racine de 2. شنو غادي يبقى لي هنا إلا عملت براسين دو 2 كنقسم عملتي هنا براسين دو 2 كتشد هادشي وكتقسم على racine de 2 moins 1 حتى هي كتقسم على racine de 2 fois i. شنو غادي يعطيك من بعد؟ يعطيك racine de 2 وهنا غنحيد الغاسين من المقام غنضرب في الغاسين لتحت والغاسين الفوق عطيني غاسين دو 2 sur 2 وهنا نفس الشيء نضرب غاسين الفوق غاسين لتحت عطيني غاسين دو 2 sur 2
اي دابا تري بيان وصلنا حتى لهنا عملنا درنا الموديول درنا لي زيتاب اللي كنديرو دائما مزيان. دونك هنا racine de 2 هنا moins. alors l'angle qui nous donne racine de 2 sur 2 cos ديال واحد l'angle كيعطينا racine de 2 sur 2 racine de 2 sur 2 كاينه هنا دونك هي p sur 4 يعني هنا ندير cos p sur 4 moins sinus p sur 4 المره الاولى الكوس الثانيه السينوس وهنا عندهم نفس l'angle اصلا نفس l'angle p sur 4 p sur 4 3 p sur 3 p sur 3 دونك هنا دابا مانتنون كيفاش نحيدو موام هنا موام هنا وموام هنا حيت هادي ني با اون فورم trigonométrique donc il a qu'une forme trigonométrique et pour avoir la forme trigonométrique خاصنا نحيدو هاد الموان هادي وموان هادي واش نحيدو هاد لي موان فيهم بجوج شنو كنديرو عندنا واحد الفكره كنديرو cos كنديرو p plus p sur 4 عاوتاني i sinus ديال p plus p sur 4 حيت تو سامبلومون هادي كتعطيك هي هادي وهادي تعطيك هي هادي وحنا اون شارش واحد لونغل اللي كتحقق هادي وهادي في نفس الوقت. الوغ هنا عطينا كوز ديال 5 بي سور 4 بلس اي سينوس ديال 5 بي سور 4 هادي تتسمى لا فورم تريغونوميتريك. شوف هاد العدد كيفاش كان داير في الاول كان واحد لا فورم الجبريك شوف كيفاش رجعناه هنا في الثاني يعني لا فورم تريغونوميتريك هي واحد الكتابه واحده اخرى ديال العدد يعني كيكون فيها الكوس والسينوس وكيكون فيها لي ايسونسيال هو الموديل والارغيمون الموديل فاكتور كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا هادي تتسمى فورم تريغونوميتريك. alors la forme trigonométrique هي une autre écriture d'un nombre complexe. l'écriture الاولى اللي صادفناها في الدرس هي لا فورم الجبريك وهذه لا دوزيام écriture ديال nombre هذه تتسمى فورم تريغونوميتريك. كاينه اون فورم بولير اللي هي جوست اون simplification d'écriture ديال لا فورم تريغونوميتريك وكاينه لا فورم اكسبونونسيال نشوفوها on verra ensemble من بعد شنو كتعني. مزيان دونك هنا وصلنا حتى توقفنا اخر اكزامبل. دونك بور ريزومي كاينين خاصك تعرف شنو خاصك تعرف اول حاجه لي زيتاب ديال الموديول ومن بعد تحمل به داكشي. الا كان بلس ما كاين والو كتستعمل غير الطابلو كتخدم عادي ديال لا فورم تريغونوميتريك. لو دوزيام كا الا كان عندك الموان في الوسط كيفاش كتحيد الموان في الوسط كتدخل الموان اللي هما بجوج انا درتها هنا كدير موان هنا وموان هنا الا كانت الموان في الوسط كديرها موان هنا وموان هنا. و troisième exemple الا كانت هنا في هذا troisième exemple الا كانت هنا عندي في الاول الموان وفي الثاني بلس كندير بي موان بي سور 6 كندير بي موان هاد الطيطه هادي وإلا كانت موان فيهم بجوج كندير بي بلس بي سور ديك لونغل بي بلس تيتا. اذا اون جينيرال الا كانت موان في الوسط كندخلها ليهم بجوج الا كانت موان في الاول وبلس في الثاني كندير بي موان ديك تيتا وإلا كان الموان فيهم بجوج كندير بي بلس تيتا. هادو هما القواعد اللي كاينين هما الا كانت عندك كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا موان اي سينوس تيتا كنحيد موان في الوسط كندير كوس موان تيتا بلس اي سينوس موان تيتا. وإلا كانت الموان في الاول وبلس في الثاني كندير كوس كندير بي موان تيتا بلس اي سينوس بي موان تيتا. الا كانت موان فيهم بجوج الوغ تنديرو كوس كنديرو بي بلس تيتا و كنديرو نفس الشيء دونك هنا تاعنا بلس تيتا. دونك كاينين ثلاثه القواعد والا كانوا بوزيتيف بجوج ما فيهمش الاشكال كاين الاشكال غير فاش كيكون نيجاتيف. دونك الا بغيتي تميتريزي هادو راه لا باز ديال لا فورم تريغونوميتريك. جو في اريتي هنا وغادي نقول لكم واحد الحاجه صافي هنا دونك غنقول لكم واحد الحاجه هو بالنسبه لا فورم تريغونوميتريك كاين واحد لي بروبريتي ضروري خصنا نعرفوهم باش نلقاو لا فورم تريغونوميتريك الا ما كنستعملوش فقط هاد القواعد هادو. كاين شي فورم تريغونوميتريك اللي غنشوفهم في البارتي الثالثه الرابعه ديال الفيديو وغادي نديرو فيها حتى لي بروبريتي على لا فورم تريغونوميتريك بيان سور وغنشوفو فيها واحد لي كا ولا لي كا بارتيكولير ديال الفورم تريغونوميتريك. ميرسي دو فوتر اتونسيون نتلاقاو فيديو جاي.